السلام عليكم الاخوان، كما كتشاهدوا معايا في الصورة نهاية رائعة لهذا الحمام. بالنسبة لتفاصيل العمل كلها كاينه في هذا la vidéo هذه، والنهاية ديالو حتى هي كاينه في هذا la vidéo. كملوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا النهاية كيفاش جات. بالنسبة للاخوان هنايا بعد ما كراطينا الزليج ديالنا جا ال plombier دوز toilette encastrée كما كتشاهدوا. جا الدور ديال ال dressage، دريسينا الحيوطه ميزان كما كتشاهدوا الاخوان. ضروري الحيوطه خاصهم يكونوا مزيان ويكونوا ميزان الا بغيتي الزليج ديالك يمشي زوين ويتخدم مزيان. كما كتشاهدوا هنا بعد ما سالينا ال dressage ديالنا سدينا على toilette encastrée كما كتشاهدوا الوضعية encastrée حتى هي. غيجي الدور ديال الزليج كما كتشاهدوا، كنستيو الجليج وكنشوفوا واش فيه ال ramage ولا ما فيهش ال ramage. ضروري عاش كنبداو الخدمة ديالنا. كما كتشاهدوا معايا هنايا الاخوان ديما المشطه في الجليجه والمشطه في الحيط كتعاون الخدمة باش كتجي صحيحه. هذه معلومة مزيانه، اي حريفي بغى يخدم ليك ضروري يقول لي اخويا دير لي المشطه في الزليجه والمشطه في الحيط، كتجي خدمة صحيحه مزيان. انا كما كتشاهدوا راه غنبداو ال pose في الزليج بورسولان، هاد الزليج هذا ديال الهند كما كتشاهدوا الاخوان. بالنسبة راه كما كتشاهدوا ضروري المشطه في الزليجه والمشطه في الحيط. وبالنسبة la clips باش كنخدمو نص ميليم باش ما كيجيش joint كبير. كنخدمو بديال الصباط، ما كنخدموش بديال ال filetage. ديال ال filetage ناقص شوية في la qualité ديال الصباط، كاينه ماركة مزيانه وكاينه ماركة عيانه. كما كتشاهدوا هنا راه غنبداو العمل ديالنا في الشوفراج كما كتشاهدوا ضروري. كما كتشاهدوا la finition تكون مزيانه في الشوفراج باش ما يكونش داك التهراس الزليج ولا خاص يكون داكشي دايز fini مزيان. وراه كيشد ليد واحد شوية وكيطلب الثمن شي شوية ضروري. نتسناو النهاية ان شاء الله غتكون رائعة. كما كتشاهدوا هنا العمل مستمر كما كتشاهدوا، الحمام ديالنا راه قريب للنهاية ان شاء الله. كما كتشاهدوا الشوكات ديالنا راه تخدموا الشوفراج حتى ال coin ديال الطواليط غتكون فيه واحد les niches حتى هي راه تخدمت بالشوفراج كما كتشاهدوا. خرجنا لها الخيط ديال الاناره ديالها. بقاو معايا حتى النهاية باش تشوفوا جميع التفاصيل ديال العمل اللي دازت في هذا الحمام. كما كتشاهدوا معايا هنا الحمام ديالنا راه تقريبا انتهى من ال pose ديال الجليج. اللي باقي لنا دابا نحاولوا نحيدوا الكليبسات ونديروا ال mastic وندوزوا الفورمة للارض، وديك الساعة ان شاء الله غتشوفوا النهاية. كما كتشاهدوا الشوفراج كيفاش دايز، داكشي راه نقي، خدمة كتهضر على راسها الاخوان. مرحبا بالجميع اللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كنتواجدوا في مدينة مراكش كما كتشاهدوا معايا هنا الاخوان. بعد ما سالينا من الحيط جا الدور ديال الارض، دوزنا الفورمة ديالنا، بدينا في ال pose في الارض كما كتشاهدوا الاخوان. بالنسبة للارض راه ال appartement كاملة مشات بهذا الزليج الابيض هذا، ما بغاش يكثر الالوان بزاف في الدار، دخلنا بها باش جينا في المراح وقع الدار في الصالون وكل شيء مشى بالزليج هذا الابيض هذا حتى هو 120 على 60 ديال الهند. كما كتشاهدوا هنايا هاد القرقاره هادي درنا فيها الزليجه وتخدمناها 3 pointes كما كتشاهدوا في الصورة، تخدمت 3 pointes هاد القرقاره هادي. راه الخدمة كتطلع على راسها الاخوان كما كتشاهدوا. هنايا بوزيناها كما كتشاهدوا الاخوان، درنا لها الزليجه في القرقاره كما كتشاهدوا باش كتعطي واحد الجمالية زوينة. هنا بعد ما دوزنا الارض دوزنا ال racole حتى هو كما كتشاهدوا الاخوان. وهنايا الاخوان بعد ما سالينا دوزنا ال mastic ديالنا الاخوان. بالنسبة الشوكات ديال الشوفراج راه كندوزوهم عفوا كندوزوهم بال Santofer crème على حسب اللون ديال الجليج اللي كاين كما كتشاهدوا باش كيجيو صحاح. والتقابي راه كنتقبوهم بالسيركلوج، خدمة نقية. مول المحل تا هو كيبقى مرتاح الا شاف الخدمة مزيانه، تا هو راه خاسر فلوس، الله يحسن العوان. تا هو كيبغي يشوف تا هو ديك الزليج اللي عشق، يبغي يشوفو راكب مزيان. نطلب من الله جميع الحريفيه يكونوا خدموا خدمة زوينة ويفرحوا موالين المحلات ديالهم، يفرحوهم تا هما راهم خاسرين فلوس، وتا مول المحل تا هو يفرح المعلم تهلا فيه تا هو. كما كتشاهدوا راه هذه هي النهاية. صراحة راه الحمام طلع غزال تبارك الله ما شاء الله، كما كتشاهدوا راه تغير 100%، داكشي ناضي كناضي. ومرحبا بالجميع، واللي عجبو الخدمة ديال المعلم نبيل يدير واحد المتابعة ويدير واحد التعليق يخلينا كيفاش جا الحمام، وشكرا على المتابعة.